تيجي نعمل السينابون ده في مجرد خطوتين بس. طعمه تحفه وجامد جدا، وشكله هيشرفكم قدام اي حد، هيعجب الاطفال والكبار وما بينهم. يلا بسرعه عشان نعمله سوا. يلا بينا. اول خطوه هنفتح البيج بتاع السينابوريتا، وتاني خطوه هنطلب اوردر على طول. احنا جالنا من البيج الجميله دي اوردر جميل تحفه زي ما انتم شايفين كده. هي بنوته جميله وفعلا بجد يعني ما شاء الله عليها، تسلم ايديها. اوردر بسيط بسيط خالص. هي البنت يعني صارفه صراحه ومكلفه. ده احنا اختفينا غرور. المهم ندوق بسرعه. الميزه واللذاذه فيه ان الريحه والشكل ما شاء الله عليه. انت هي لازم تصور الاول تفاصيل. هي انا عاوز اقول لك ان هي مهتمه فعلا بتفاصيل. على فكره زي ما بيقولوا العين بتاكل قبل البق. هي صراحه ما شاء الله عليكي بجد. بجد يعني هو احنا لسه اما ندوق هنقول الراي بقى النهائي، بس انا بجد شايفاكي انك تعبانه في القطعه قوي، وبقول لك من هنا تسلم ايدك. هنبدا بايه؟ احنا دايما بنحب البنات المجتهدات كمان. ربنا يرزقها يا رب. يعني ربنا يرزقها بجد. انا رايي ان احنا ندوق ده في الاخر. اول حاجه نبدا بيها المعمول. بص التفاصيل يا مؤمن، كل قطعتين شكل. هي شكلها اساسا تحفه. بسم الله بسم الله. ايه ده ايه ده؟ ربنا يبارك لك بجد والله، ربنا يبارك لك حقيقه ويرزقك يا رب. طلع طعمه احلى من شكله. طب مش عايزه اقول لك ان هو احلى من معمول بتعمله شركات وبراندات كبيره جدا، عشان هي فعلا عامله كواليتي يعني ما شاء الله. ربنا يبارك لك بجد يا جماعه. شجعوها بجد والله. يعني الناس اللي تابعتنا عارفين الحمد لله ان احنا ما بنقولش غير الحق. الله. ده عظمه اللي بعده. تسلم ايدك تسلم ايدك تسلم ايدك. مريم انبهرت والله حقيقي. انا ما اكلته من حلواني اللي هي البراندات الفخمه بالطعامه دي. مش عايزه اقول لك بصوا ميني تارت. يا نهار ابيض على التحفه. ايه ده؟ شكله يتحدث. هو انا مش هقدر ندوق كل ده. كنت لسه اقول لك ان احنا هندوق كل ده ولسه هندوق تاني. فيعني احنا ممكن ايه مثلا نختار واحده. تيجي ناخد الكراميل. ناخد الكراميل. ندوق انت الاول عشان عارفك تقرفي. لا نعرف منك يا مؤمن. بسم الله. ايه ده؟ صعب انك تبدا وما تبطل. ده احلى واجمل صوص كراميل انا دقته تاني. الطعم بتاع العجينه تحفه بجد. تسلم ايدك والله. ربنا يبارك لك بجد. منبهرين. بعت كتير قوي. البيتي فور بقى. انتوا عارفين العيش ونتفحصه لكم، وان كنت انا عارف ان مفيش حاجه من الحاجات دي هتطلع وحشه. لا صراحه لا، مش هيطلع حاجه وحشه. اللي تعمل كده مش هيطلع من ايديها حاجه وحشه. دوق انت بقى المره. لا والله ابدا. والله ابدا. يعني اقول لك على حاجه يا ماما، اقسم بالله احنا لو بنعمل اعلان لحاجه بتاعتنا مش هنوصف جمالها بالشكل ده. هي فعلا مفيش حاجه فيها عيب، مفيش حاجه مثلا قلشت منها اتحرقت عملت، يعني مفيش انتقاد. كل حاجه 10 على 10 ان شاء الله. هيبقى ليكي مكانه جامده جدا، وهنشوفك براند مشهور جدا بجد عشان انت تستاهلي. وهتقعدي تاكلينا ببلاش طول العمر. ايوه. دي كوكيز عبد. اما نشوف بقى. يعني انت كده دخلتي في التحدي. لا الصراحه هتدوس على وشه. قد التحدي. هتدوس على وش الجميع. انا مش عايزه الشوكليت. طب خدي دي اشمعنى؟ عشان فيها قطع شوكليت كتير. بسم الله. هو انا حاسه ان الكوكيز بس هي استخدمت فليفر. هو ممكن يبقى فيها وممكن تبقى الشوكولاته، بس انا لما دقتها من غير الشوكولاته لا سنه. ما انا دقتها من غير هي الشوكولاته. العجينه نفسها طعمها في دي قلش منك شويه. يعني كده انت عندك 3 توب لحد دلوقتي. محتاجه تعديل. يعني احنا متاكدين ان انت بتستخدمي خامات نظيفه، فلو عدلتي طعم دي يعني اكيد ان شاء الله هتبقى تحفه. دي اخر كوكيز. دي بقى اللي هي الامريكان كوكيز محشيه. يعني برضو انا حاسس فيها طعم الخميره. ايوه جدع. هو طعم الخميره ظاهر فيها طعم خميره. مش مفروض يتحط لها خميره، بس يحط لها خميره. مش وحشه لكن مش واو، بس حلوه. يعني هي تمشي. بس ممكن عشان احنا بنحاول نستطعم ندقق قوي فباينه معانا. اشتغلي على الكوكيز شويه، اشتغلي عليها شويه. يعني انت في باقي الحاجات تحفه. الكوكيز قلشه منك سيكا. احنا بقى عاوزين ندوق التخصص. ناخد بقى ايه بقى؟ ايوه عشان ده شكله عظمه. وبصراحه براند. هنا احنا ممكن نجرب الكندر والبيستاشيو لان دول مش موجودين في التاني. احنا هنا هنجرب الكندر والبيستاشيو. ده ميني سينابون يعني. العجينه دايبه يا مؤمن بجد. انت عارفه بتخبزها بالطلب. يعني هي النهارده خبزلنا مخصوص. هي جايه سخنه. هي كانت فعلا جايه سخنه. عظمه. ما تبقيش اي حاجه غير سينابون. لا وبرده ميني تارت والمعمول. لا المعمول مش عايزه اقول لك عامل ازاي. ده بالطعم ده بالكواليتي ده بالذوبان ده انا ما دقتوش غير في سينابون. فرق السعر ايه؟ الضعف. على فكره لا التاني 3 اضعاف سعرها بالنسبه للكواليتي بتاعها. ماما ده دايبه جدا. تعالى ندوق البيستاشيو. هو صوص البيستاشيو مش ظاهر قوي. هو عجبني الكندر قوي. كندر توب. بصي انا عملت من تحت كده العجينه وخدت العجينه لوحدها. الطعم بتاعها خطير. ايه ده والله
والله يا ماما اقسم بالله عامل زي سينابون بالظبط، نفس العجينه الهشه اللي مليانه قرفه. انا مش عارف صراحه، انت اكيد كنت شغاله هناك. طب والمعمول انا اكيد كنت شغاله انت في مش مصنع معمول. متخيل المعمول بالنسبه لي. انت لفيتي على المصانع. بس صراحه تسلم ايدي بجد ان شاء الله، اللهم بارك. يلا ندوق اخر حاجه عشان احنا كده هيغمى علينا من السكر. اخر حاجه عشان احنا انت عملتي فينا، انا كرشي تخن بسببك. الصراحه هو تخين لوحده، بس يعني انت السبب. كنت هعمل دايت النهارده. انا عايزه ادوق بس حته شوكولاته بيضاء. طب دوقي شوكولاته بيضاء عشان انا بحب الشوكولاته البيضاء. انا بحبك انت. ده الصراحه لوحه فنيه. هندوق ايه؟ ما دولت الاربعه احنا ما دقناهمش. ندوق مثلا الساده. صوص السينابون العادي. شفتي اتقطعت بسهوله ازاي؟ انت بجد عظيمه. طب انا عايز اقول لك على حاجه، ان الكبير عجبني اكتر من الصغير. ليه بقى؟ عشان باين من جوه هش قوي، باين العجينه فيه اكتر. فلما تيجوا تشتروا، لو انتوا ذوقكم بتحبوا طعم العجينه اكتر من الصوصات، خدوا ده. مش معنى كده الصوصات قليله، هي كتيره جدا، بس الظهر اكتر. اللي عايز مثلا عنده اطفال وعايز يجيب لكل واحده صغيره كده، فبرضه ميني حلو قوي. طبعا يعني. هتدوقي ايه؟ كراميل؟ ادوق الكراميل. انا ادوق اللوز. بحب الكراميل. الكراميل واضح فيه الزبده. دوق الكراميل عامل ازاي. الكراميل مش عادي. مش عادي. تسلم ايدك. مش عادي. القوام بتاع الصوص الكراميل جميل جدا جدا، وفي نفس الوقت خفيف. عارفه هو ايه؟ هو عامل زي صوص التوفي. هو جامد قوي يعني. هو عدى مرحله الكراميل. برافو عليك، بحييكي بجد، بحييكي. اخر حاجه على الغلبانه الشوكولاته دي بتاعت مدمنين السكر، مسكره قوي، حلوه كمجمل. انت الله اكبر عليكي، تحفه. مفيش حاجه منك عاملاها وحشه، غير ممكن الكوكيز قلشت منك، مش وحشه. لا، هي دي اللي هنقولها، ان هي مش بجوده الباقي، لكن هي مش وحشه. هقول لك على حاجه، يعني دي شبه زيها زي المصانع. زي المصانع. يبقى انت ما عملتيش فرق، انما هنا انت دايسه على وش المصانع. بس انت بتقول ايه يا مؤمن؟ بنوته مبتدئه. أيوة. يعني لما تطلع الجوده دي وهي المبتدئه، يعني لما تكبر شويه هتدوسي على الكل. ايه بجد هتبقي ايه بجد؟ يعني كده معمول تحفه. بيتي فور، مش عايزه اقول لك 10 على 10. ميني تارت ده في حته لوحده كده على جنب. 100 على 10. السينابون بتاعك اقسم بالله ان هو زيه زي سينابون بالظبط، ويمكن احسن كمان. لان انت ارخص بكتير. بالامانه مش عايزه اقول لك ان الكراميل والصوص السينابون، صوص السينابون الابيض العادي، الاثنين دول في حته تانية. ايوه بجد في حته تانية. هم حد محترف. ممكن تبقى احسن من سينابون. فده مش معناه بقى ان الكوكيز بتاعتك وحشه، بس احنا بنتكلم مقارنه الكوكيز بالاداء اللي انت مدياه هنا. هي ضعيفه. ربنا يحسن ما بين ايديكي. اتمنى ان كلكم بجد تدعموها وتساعدوها. فعلا دي موهبه نونو كده، عايزين نكبرها. لا، هي موهبه كده، بس هي بيدج نونو كده. أيوة. عاوزين نكبر البيدج. ويدخل على البيدج يجربوها، شجعوها والله شجعوها. وعلى فكره الاسعار بتاعتها بتاعت السينابون، يعني مش عايزه اقول لكم هي اسعار اقل من اقل حد. سعر الفرن. حقيقي بجد رخيصه قوي. هي ممكن بس عشان تكلفه المعمول. بالامانه هو الزبده فيه واضحه جدا جدا، فهو عشان تكلفته عاليه ممكن سعره عالي. قارني كواليتي بقى. لو قارنتي كواليتي هي تفوز. مفيش اي حد لا والله، لا والله بجد. قصاد اي حد هي تفوز. فدي حقيقه. انت يعني ما شاء الله عليها يا جماعه، دعموها. واحنا سعيدين قوي بالتجربه بتاعتك دي، وربنا يبارك لك ان شاء الله تشتهري بعد الفيديو ده. ودمتم سالمين، والى اللقاء.